السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ وتدابير ام مروه ديزاد. ان شاء الله يلقاكم dans la vidéo بخير وعلى خير. كيما كنتو تشوفوا معايا اليوم وصفه سهلة وبسيطة وتحمر لك وجهك. شوفي اسهل وصفه باغي نعطيها لك في هذا رمضان. شي باغي نقول لكم تبعي معايا اختي، دوك تشوفي شي باغي نعطيك وصفه مانيش عارفه كيسموها، مانيش عارفه يسموها ميلفاي، ما سموها كرواسون، ما عندهاش اسم، نتوما سموها كيما تبغوا. عندك pâte feuilletée خدمتيها قدام رمضان وبقات لك زيادة في ال congélateur، ما لقيتي ما ديري بها، ها هي الوصفة ليك. ما بغيتش تقعد خسارة. شوفي وصفه شوية تذوب في الفم، شابه تحمر لك وجهك. ما جات pâtisserie، ما جات ميلفاي، ما جات كرواسون، ما جات pain de chocolat هذاك والو. شوفي جربيها وديريها، اسهل منها ما كاينش. دقيقة تاليه تجبديها ديكونجليها ال pâte feuilletée تاعك وتخدمي هادو les tranches تاع مانيش عارفه ميلفاي، مانيش عارفه كيسموهم. شوفي اكثر من رائع. شوفي قطن، شوفي يجو تحسبي gaufrette، عليك تتفتت تحسبي gaufrette ما شاء الله. تبعي معايا الوصفة للاخير، هي اسهل منها ما كاينش. نعطيها لك بكاع المراحل تاعها. بسم الله. نحكم pâte feuilletée تاعي، شوفوا اللي خدمتها معاكم قدام رمضان، هاي وينه ديكونجليتها، خليتها تحت في الثلاجة فريجيدير تحتها، ومن بعد كي خرجتها برا هودوها الفريجيدير، من تطلق عاد جبدوها خدموا بها، ماشي direct من ال congélateur تخدموا بها، لا هودوها تحتها 2 سوايع ولا، ومن بعد كينا خرجوها وبداو تخدموا بها، قطعوها كيما هكا. انايا خدمت les cornets، خدمت بال pâte feuilletée هذيك، خدمت هذوك les vol-au-vent، خدمت بزاف. بقات لي عجينه قاعدة في ال congélateur، شنو ندير بها؟ شنو ندير بها؟ اليوم ما لقيتش ندير في التحلية، ما في الليل زعما مور الفطور كرهنا من الشامية سبع قاديز زلابيه ديك، قلت نجبدها وندير لكم هذه الوصفة. حكمتها حليتها، شوفوني متاكدة باغي تجربوها وتعجبكم، surtout للناس اللي يبغوا الحاجة السهلة والشابة وشيلات صغار. تحكمي pâte feuilletée تاعك، راكي شاريتها ولا كي خادمتها وباغيتك ما لقيتي ما ديري بها، جبديها وروحي معايا نبدو la vidéo نتاعنا. حكمتها حليتها، شتوها رقيقه ما غليظة ما والو، رققتها باش ما تجينيش غليظة بزاف. تبغوها عالية غلظوها من البديه، متفاهمين؟ انا رققتها نبغيها تنتفخ وتجيني خاوية وتجيني كي gaufrette. شوفوا دوك نديرها طيب على في الكوشة 200 درجه، حميتها غاية، ندخلها من 5 دقائق ونقص على الكوشة ونخليها طيب غاية حتى تحمر. les chutes هادو اللي بقوا تاع هادو شحال من وحده ما تعرفش كي ديرهم، بغيت تخدمهم ويضيعوا لها وتقيسهم ما تصيب كي دير. شوفي هذه هي الطريقة الصحيحة باش تعاودي تريكيبيري les chutes تاعك تاع pâte feuilletée. ديريهم كيما هاك وحده فوق وحده، تبعي الطريقة وان شاء الله حتى حاجة ما تتقاس عندنا في الكوزينة. نحلهم، شوفوا العجينة طلقت راهي معاونتني، ماهيش مقلاصيه ماهيش باردة بزاف. نديرهم هكا وحده فوق وحده، الطريقة راهي تشرح في نفسها، نعطيكم كاع les astuces. شوفوا نحلها مليح، نطبقها ونطبق كيما شغل راني نخدم في ال pâte feuilletée من جديد. طبقتها نعاود نحلها حله الاولى، تتولي لي ملساء، تولي لي رطبه، ça y est نديرها في فريجيدير تبرد غاية ونعاود نحلها ونخدم بها اي حاجة بغيتها. بهذه الطريقة بغيت نجمو تخدموا بها اي حاجة تبغوها، بصح كنت ديروها غير هاك تطبقوها وتخدموا بها بغيت تطردق لكم في الكوشة، parce que pâte feuilletée ما تنجموش تلصقوا وحده مع وحده كيما الصابلي، لا هذه هي الطريقة الصحيحة باش نديرو les chutes وحده فوق وحده ونحلهم كيما هاك. دوك ندير شغل راني ندير في ال tour من جديد، متفاهمين؟ شغل راني ندير في ال tour. جربوا بهذه الطريقة، بالوصفه هذه بهذه الطريقة، شوفوا باغي تدعوا لي. اللي عندها pâte feuilletée باقي لها في الثلاجة في ال congélateur ما لقات ما دير بها، تجبدها ديرها تحية لوليداتها. شوفي على ضمانتي باغي كاع تعجبهم، باغي ما يعرفوهاش كاع شي. هانتوما عطوني اسم لهذه التحلية. في الحقيقة انا ما جبتهاش من راسي، وكنت ندور في التيك توك شتها عجبتني هي، وقلت والله غير نسيها معاك. كانت عندي pâte feuilletée في ال congélateur خدمت وبقات لي زيادة، كنت نجبدها نديرها. شوفوا كلاوها يا فطرنا، كلاوها دابت في الفم، شغل كملوه طوبسي. درت شو الكمية اللي درتها والله لا كملت، tellement لي خفيفة وما تقهمش وجاية خفيفة خفيفة، تحسي روحك ما غاديش تاكلي، خفيفة ما حلوة ما صامطه. شوف مع crème pâtissière مش عقلكم. شوفوا بعد ما طابت الكمية هذيك اللي درتها انا، même pas نص رطل تاع pâte feuilletée، même pas نص رطل، ماشي رطل نصه وقالعه منه. شفتو كي درتها رقيقه، شوفوا كي انتفخت لي، parce que العجينة ناجحة 100%. اللي ما تعرفش العجينة مورقه راني دايرتها في فيديو وحده، دايرة العجينة مورقه. شوفوا نحلها في الوسط هذيك واش انتفخت، تبغوها عالية اكثر من هاك غلطوا العجينة، انا هكا تعجبني. نحلها بالخيوط المنشار كيما هكا بين زوج. شوفوا طيبوها غاية، حمروها مليح، ما تدهنوها ما والو. هكا حلوا الحبة بين زوج. تبغوا ديروها مثلثات، مستطيلات، دوائر، كيما تبغوا. المهم العجينة ما تقعدش تتحمض لكم في ال congélateur 6 اشهر 7 اشهر. صاي كيما تشوفوا معايا حليت الحبة بين زوج. هذيكو هنا هذيكو الصوت، بغيت نخليكم الصوت تاع القرمشه و راح لي على بالك ما نسيت محيتها مع الفيديو. الصوت تاع القرمشه ما تامنوش عليكم، تجي gaufrette gaufrette تتقرمش بنينه. ما جات ميلفاي، ما جات كرواسون، ما جات هذاك pain de chocolat هذاك، تامنوش عقلكم. المهم يسيوها وردوا لي بالخبر في les commentaires، ما تنساونيش. درت هنا crème pâtissière، درت كاس حليب كبير هذا اللي يفد 240 ملي، كاس اللي نشربو في ليمونات، كاس حليب. هذه قاعدة في crème pâtissière، كاس حليب فيه زوج مغارف كبار تاع سكر، فيه مغرف كبيرة bombée عمروها غاية تاع مايزينا باش تجيكم الكريمة ثقيلة. متفاهمين؟ نعاودكم المقادير. كاس كبير تاع حليب فيه زوج مغارف كبار تاع سكر، مغرف كبيرة bombée معمره غاية تاع مايزينا، بارد في بارد. نخلطهم وندير حبه بيض كاملة. انا crème pâtissière ندير فيها حبه بيض كاملة. شوفوا تجيني بنينه، تجيني رطبه، تجيني فيها كلشي. نخلط مليح مليح، عاد نروح ندير فوق النار. كيما كنت فاهمين نفهم فيكم، قلت لكم من ديروا ليترو ديروا زوج حبات بيض كاملين ولا 4 صفار. متفاهمين؟ لا درتو ليترا تاع حليب ديروا 4 صفار ولا زوج بيض كاملين. انا درت كاس تاع حليب كيما تشوفوا، عطاني ديك الكمية كاس تاع حليب درت فيها حبه بيض. هنا بعد ما درتها فوق النار عقدت لي على نار متوسطه، عقدت. شوفوا جات ثقيلة. عشان نزيد لها دروك، نزيد لها مغرف صغيرة معمره تاع la vanille. تبغوا ديروا la vanille، تبغوا ديروا عطر الليمون، تبغوا ديروا اي عطر تبغوه. انا درت la vanille هذه بودر شابه، ريحتها شابه. la vanille شنو تاع الميزان، هي الشابة المخيره. ودرت نص مغرف تاع دهان، نص مغرف كبيرة تاع دهان نصها. خلطتها مليح. شوفوا جات رطبه مساء روعه وبنينه، ريحه البيض كاع ما فيهاش، جات بنينه بنينه بنينه. شوفوا جربوا بالطريقة اللي نقولها لكم، حرزوا غير البيضة طيبوكم تكونوا طيبوا فيها، خلطوا كل شيء عاد طيبوا فيها وتخلطوا تخلطوا حتى تقال. نغطيها كيما هكا en contact كيما هكا. هادو sachets تاع الديول دسوهم تسحقوهم كيما هكا تغطوا بهم. هذيك الكريمة هنا درتها بردت لي في الثلاجة مليح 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 مليح، وهاني جبتها. شوفوا القوام تاعها كي راه، شوفوا تجي ثقيلة parce que درنا المايزينا مغرف كبيرة bombée. شوفوا هنا نحكم الحبات تاوعي، نحل الحبة بين زوج ونعمر ب crème pâtissière. نسحق لا poche à douille لا هادوك لا والو، غير بالمغرف، ما كاش اسهل من هكا. انا درتها مور العصر، pâte feuilletée كنت جابدتها بغيت ندير بها المالح، ومن بعد كينا قلت كل يوم المالح كل يوم درتهم les cornets، درتهم les vol-au-vent، درت لهم ايا قلت ندير لهم حاجة حلوة بها. معليش هذاك النهار دور في التيك توك اي بانت لي هكا فكرة ونجبدها، قلت نروح ندير لهم حاجة حلوة لليل الصحراء. شوفوا finalement جات روعه، راني نقول لكم تاكلوا ما تاكلوا ما تشوش منها. عمرو crème pâtissière في الوسط، حلو بتاع المنشار، خذ بتاع المنشار يجيكم ساهل. هاكا حلوها. تبغوا تعمروا بالنوتيلا بالاوبتيلا بال Nestlé caramel باي حاجة، بصح هي الوصفة تجيب crème pâtissière شابه، شغل تجي كيما الميلفاي، تجي كيما pâtisserie، شغل crème pâtissière مع شوكولا مع ديك pâte feuilletée. شوفوا تجي روعه. اش باغي نقول لكم، جربوها بهذه الطريقة ولا ما عجبتكمش ردوا لي بالخبر، قولوا لي ما عجبتناش. انا نعمرهم كيما هكا، شوفوا نعمر كاع الكمية اللي عندي، ومن بعد كي دوك انا نوريكم الطريقة ومن بعد نكمل وحدي. ندير شوكولا هنا، ذوبت شوية شوكولا، شوكولا عادية بالحليب، ذوبتها ودرتها من فوق، درت شوية تاع كاوكاو كيما تشوفوا. هاي وينه، شوفوا النتيجة راهي امامكم، شوفوا اكثر من رائعة. شوفوا كي جات تحسبوها pâtisserie، mais شوفوا باغي من تحطوها لضيافكم هذه ما تحشموش، تحطوها لولادكم ما تامنوش عقلكم، باغي ديرزوا عليها. شوفوا ديروها، شوفوا الكمية اللي عطاتها لي، ومازال كمية كيما هذه وحده اخرى بنص رطل تاع pâte feuilletée، وتذوب في الفم، حبه ما باغيش تقعد. بغي نقول لكم ما كاش. شوفوا سيوها وردوا لي الخبر. شنو نقول حبابتي؟ سلام.